البنات اللي كتستعمل نيفيا وبغات البديل ديال نيفيا، ها هو كيدير 5 دراهم. بغيتي الطريقه، بغيتي تعرفي الطريقة وكيفاش وعلاش وفين غادي تلقيها، بقاي معايا حتى الاخر ديال الفيديو. دائما تنجيب لكم الوصفات ديال بنات الشعب على قد الحال. بنات كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، الصحة؟ نتمنى لكم تكونوا بخير، هانيين، فرحانين، سعدانين، نشطانين. البنات اللي كيسولوا عليا كنقول لهم انا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. دائما كنقول لكم من نهار 25 في الشهر تقريبا حتى لشي 10 12 كيكون عندي شوية الخدمة تماره، وإلا كنت كنتسخر على برا وعلى الداخل ما عنديش الوقت فاش ندير فيديو. عندي des vidéos زوينين مخبياهم لكم والله القسم، افكار وتجارب ووصفات مجربه، اقسم بالله العلي العظيم الا واعرين في هذا البرد. ولكن راه الوقت والله ما عندي. انا la chaîne خصني نخدم عليها في اليوتيوب. دابا la chaîne دارت لي اشهار المنتجات ديالي، ما بقيتش كنحك راسي الحمد لله، ما كنساليش. عرفتو مع الدار والدراري وتسخري على برا وعلى الداخل ما كيبقاش لك الوقت. هذا الشيء اللي كاين. انا راه بخير وعلى خير اختي، شكرا للمحبة ديالكم. كاينين شي بنات كيدخلوا الواتساب، انستغرام، في اليوتيوب كيقولوا لي غبرتي علينا، والله كنعرفهم كيبغيوني الشخصي، لا يخطيكم عليهم. المتتبعين ديالي الاوفياء اللي كيحضروا في اي فيديو كنقول لهم شكرا لكم بزاف المحبة ديالكم. باش ما نطولش عليكم كما قلت لكم في الاول ديال اختي ديال la vidéo ديال الفيديو اختي، في الاول ديال الفيديو مشى ليا الصوت. الاول ديال الفيديو قلت لكم اللي كدير نيفيا وبغات باش تعوضها، هذا راه البديل ديال نيفيا، مع ان نيفيا راه كانت بكري. انا هذا المهم هذا الفيديو غادي نحاول نشد فيه راسي، عنده علاقة بالوالده ديالي سمحوا لي. المهم هاد الكريم اللي غادي نوريكم دابا اللي وريتكم في الاول ديال الفيديو كانت كديروا الوالدة ديالي، ولكن هي كانت كتقول لي وريده، كتقول لي كريم وريده، مع انه كان كريم وريده الاخر هو عنده واحد الاسم اخر سميتو زهره الياسمين. المهم كريم مصايب من زهره الياسمين. دابا اش كيقولوا لي داير بوم وداير حاله، انا شفتو في تيك توك وشفتو عند البنات بزاف، ولكن باش نهضر لكم انا خاصني نشدو بيدي هكا يكون عندي في يدي. الوالدة ديالي كنا ساكنين بكري في سباته وكانت كديرو تبارك الله البشرة ديالها، راه الناس العائلة وكلشي راه كيعرفوا الوالدة ديالي البشرة ديالها كيفاش كانت، كديرو هو ولا نيفيا. انا في الصغر ديالي كنت كنشوفو عندها وكنسولها، انا اللي عاقلة عليه هو كتقول وريده، مع انه كان كريم وريده اللي قلت لكم هذا هو كتقول لي كريم وريده، هو راه زهره الياسمين، كانت كتقول حتى شي حاجة ديال الياسمين. المهم في صغري انا كنا في سباته وكانت كتمشي عند عرفتوا العطاره كاين في سباته ديال بكري، وكتاخذ دائما امي كديرو دائما كديروا لوجهها يديها، المهم الاكثرية غير لوجهها. هي هو هذا الكريم ديال الكوميلا ولا ماش كيقولوا دابا الكوميلا ولا شكون، لا المهم نكون نطقتها مزيان. انا شفتو عند البنات كنقول سبحان الله هذا واش هو اللي كانت كدير الوالدة، واش عاد تاكدت بانه، باش تاكدت بهذا واحد البنت شرحات في التيك توك الله يعطيها الصحة، واحد السيدة كتعجبني بلا ما نذكر السمية ديالها لحقاش الا ذكرتها يقول لك تحزرها ولا شي حاجة، مع انني انا راه عندي ال compte كبير عليها لا هنا لا لي لا في اي بلاصة. المهم غير حنا حيت سبحان الله العلاقات ملي كديريهم على المحبة كيبداو مثلا youtubeurs كتصاحب مع وحده كيشوفوا الكاوات ديال هذه وديال هذه اللي صغيرة كتقول كتلصق في الاخرى. انا ما عندي علاقة بشي شي واحد، انا كنبغي شي حد متبعة المحبة لله وما كنقولهاش كاع. الدليل كنقول لكم دائما انا ما متبعة حتى شي حد، ولكن انا متبعة بزاف ديال البنات ماشي محبة فيهم، فهمتوا؟ يقدر ما يكونش عندهم علاقة ديال الوصفات. المهم السيدة الله يعطيها الصحة في التيك توك كتبرد ليا القلب باش تاكدت بان هاد الكوميلا ولا سميت الكوميلا ولا كل واحد اش كيقول ليه. المهم انا الوالدة ديالي الله يرحم فضل النار ويرحم جميع الامهات اللي ماتوا كاع الناس اللي ميتين، كانت كتقول الوريده كريم وريده، وكانت تقول حتى زهره الياسمين، هو فعلا زهره الياسمين. مني لقيتو عرفتي كندورو لقيتو بلا ما ماشي كندورو لقيت هذا كاين عند حسن، ولكن انا مني كندورو شفتو تذكرت هذيك الايام بالصدفة وانا مشيت عند حسن ويقول لي هذا الكريم واش كتعرفي؟ قلت ليه دا. سبحان الله هذا هو اللي بغيت نهضر عليه هو اللي فكرني بذكريات، كنت غنبارطاجي معكم بالتجربة ديال الوالدة ديالي. الوالدة ديالي كانت كتعيش في العروبية، هي هنا، المهم كان وجهها بحال كنقول لكم دائما بحال مريم فخر الدين، كان كيشعل وهي بلقاء، هي اصلا الاصل ديالها وقيله بيض زعما، كانت كدير بكري ما كان لا مكياج لا والو. دابا رجعوا ليها ولا حيات ولا جابوها ولا الله اعلم. انا كنشوف عند البنات وبحال ما تاكدتش منها، عرفتي ملي شفتها في الواقع بحال فكرني في الوالدة ديالي والله قسما ما نكذب عليكم. خديت منها جوج، المهم راه ما كتفوتش 5 دراهم، ها نتوما دايرة على هذا الشكل. المهم اللي كدير نيفيا هذا راه بديل نيفيا، دايرة على هذا الشكل. شتو راه دغيا كتوصلي للارض ديال هذا سميتو، كديريها في الوجه ديالك هانتوما راه ما فيها لا ريحه لا والو، راه دهن وصافي كريم بحال هكا كتدخل دغيا في الوجه. بغيتي ديريها هنا في القنينفات ديالك هكا في الشفايف ديالك، ما كتخلي لا زروقيه لا كحوليه، بغيتي ديريها هنا ديريها، كتصفي الوجه العنق، بغيتي ديريها في ايديك في المناطق اللي بغيتي داكنين، بغيتي ديريها في القديمات ديالك في رجليك، ولكن راه ما تديرك والو باش نتفاهموا. علاش دايرين لها تما 5 دراهم؟ راه كاينين في بلايص اخرين ديري لهم غير 3 دراهم، كاين اللي 2 دراهم على حسب كل واحد وفين غادي ياخذها. هي هذه باش كتعرفوها ال vraie، كتلقاوها بحال ها هما الشوم جوج. هانتوما انا بغيت نهضر لكم على حتى انا غادي نديرها معكم. من الحق انا غادي نديرها من الليل الليل، حتى نتوما ديروها غير من الليل الليل. هذه راه كانت كديرها الوالدة ديالي، اقسم بالله العلي العظيم. هذه راه بكري كانت، راه كنا حنا ساكنين في سباته وكانت كديرها الوالدة ديالي، كانت كديرها، انا عاقلة عليها. عرفتي انا ملي شفتها حسيت بشي حاجة، والبنات ملي شفتهم كيهضروا عليها في التيك توك بحال تشوكيت منها، بحال قلتي فكرتني في هذيك، وانا نقول لا راه بحال داكشي غير l'emballage. ولكن ملي شفتها عن قرب تاكدت بان هي، وشفتها حتى على برا وديزا بحال هكا، قلت راه ماشي ديزا. عرفتوا شي العطاره اللي كاينين في الجميعه عندهم كاع الغريب، شفتهم هكا حاطينهم، فهمتوا؟ كنغوت هنايا بوحدي، شفتهم محطوطين بحال هكا، وحده فوق مقادم واحد مزوق، قلت صافي راه واقيلا شي l'emballage وصافي. ولكن ملي هضروا على البنات في التيك توك وانا لقيتها عند حسن، صافي تاكدت بان هي. الله اكبر، فهمتوا البنات؟ هي هذه. يسكت الاذان ونرجعوا. المهم البنات كما قلت لكم زوينة كديريها للكحول. المهم انا الوالدة ديال الله يرحمها فاطمة كانت كديرها لوجهها كله، وجهها كان كيشعل، وحتى نيفيا كانت كتاخذها ديال المغرب وكانت كتجيها حتى من برا، فهمتوا البنات؟ كانت في المغرب وكانت كتجيها حتى من برا، حتى هي كانت كديرها. المهم كدير هاد الجوج، انا بغيت نبارطاجيها معكم. ملي مؤخرا سمعتها كتحيد الكحوليه من هنا، كتخليش هادو زرقين مع المداومة الوجه حتى، وكتصفي ديرها ركيباتك لهنايا، مناطق حساسة بغيتيها وتحت الابطين بغيتيهم يديروا اللي بغيتي انتي وسميتو انتي وفين بغيتي ديرها. المهم انا بغيت نقول لكم بديل ديال نيفيا هي هذه. انا ما كنتش كندير نيفيا، كنديرو غير في الوصفات. الوالدة ديالي اللي ما كانتش كتحيدو، ولكن راه كان بكري داك النيفيا ما نعاودش لكم، راه كيضربك من البعد، كيضربك على الشعر من بعد كيضربك. دابا انا كنهضر معكم مكالمة طالعه، ما عرفتش واش نوقف ولا انا مشيت. مصيبة يا اختي، ديما كيطلعوا لي المكالمات كيهربوا لي التاكس. المهم بغيت نقولها لكم، سيروا عند اي عطاره غادي تلقاوها راه ولات موجودة، حيت انا مني شفتها على برا وشفتها في التيك توك وشفتها على برا، ما بانوا لي مستفين بزاف، يعني موجودة. وماذا كيهضروا عليها البنات يعني غتولي موجودة. ملي لقيت عند حسن قلت لي راه نستعملها ونبارطاجيها مع الناس. خذوها بديل ديال نيفيا، هي كتبيض الوجه. البنات اللي قالوا لي شوفوا اقسم بالله ما دايرة حاجة لوجهي من غير هذه اللي درت دابا معكم هاد شوية، ما دايرة شي حاجة لوجهي. البنات اللي قالوا لي البشرة ديالك تفتحات، غنقول لكم اشنو درت البشرة ديالي من خلال هذا الفيديو. كناخذ فرماجه مثلثة، كندير عليها واحد شوية بوماده الصفراء، ديك النمرة 3 ولا ديك الرقيقة ولا الغليظة، كنخلط داكشي، كنغسل وجهي بالصابون وكنديروا لوجهي بحال الكريم وعنقي. انتم والله تا وجهي تفتح، والله ما كذبوا البنات، وجهي تفتح ديال بصح. المهم بغيت نقول لكم ما وشي الصهير والاعصاب وبزاف الحوايج، ومع ذلك انا نقول لكم تفتحت. كنشوفوا وجهي فهنا ما كاين لا فلتر لا حتى شي حاجة، راكم عارفين راه كيبان الفلتر لا كنتي دايرة ولا شي حاجة. هذه هي الوصفة اللي كندير. فرماجه مثلثة كناخذها وكندير تقريبا رويس المعلقة ديال البوماده، عيني ميزاني حتى كيولي داكشي بحال البيج ما كيبقاش صفر بزاف، وكنديرها كريم وجهي الصباح كنغسل بالصابون. هذه البنات هي اللي درت. المهم دابا انا خليونا في هذه، انا ما كنبغيش نحط لكم كل حاجة نحك كنديرها وصفه، وهذه انا كنبغي نبارطاجي معكم داكشي اللي مجرب. هذه كنقول لكم الوالدة ديالي ديك الوقيته واش كنت كنقرا في التحضير ولا بديت كنفهم، كنرد البال نيفيا وكنرد البال هادي واتريكسي كانت كديروا الوالدة ديالي ليديها مع الحامض. هادشي اللي كاين سميتها الكوميلا ولا زهره الياسمين. امي كانت تقول لها وريده غالبا راه غيكون داك الوقت كان كريم وريده، غالبا غيكون داك الوقت سميتها هكا عند العطار من غير كريم وريده الاخر. ولا الوالدة ديالي كانت كتقول المهم هو زهره الياسمين ولا الكوميلا، دابا كيقولوا الكوميلا ولا ماشي كيقولوا لها بحال هكا. هادشي البنات هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم. الا كنتي كديري نيفيا ولا بغيتي شي حاجة للتبييض، دابا راه الحال بارد والشتا ما تضرك حتى شي حاجة، ديريها لوجهك ودعي معايا ودعي ليا.